اسمع اسمع اسمع، واحد الحاجه، اسمع، هذا نداء. انا ما تنحير حتى في واحد. اللي عطاها لنا الدستور ونحميو انفسنا من السلام عليكم la famille ديال اشتما، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. ايوا الخوت، القضية شاخده هاد الايام في اليوتيوب، ولكن حنا غادي نبداو بواحد السيد اللي شرا واحد الكليب وفرحان به. فاطمه، وشوف خوتي على شوين بيليس، اي حي حي على شوين بيليس، تا هو تينيقز. وشوفي معايا 40 غرام ديال مالينوا تا جات تنيقز. ها الله الا حق ديال الدجاج بلاصتو في شي طاجين يا ربي ديال البصله والزبيب، يا وجهي ديك الطغمه بنينه. هذا هو الكلب الوحيد اللي عمر بنات يخافوا منه. شوف يشدوه يربيوه، شوف كيتينيقز تا هو، هذا يشدوه مشي ياكلو. هذا لا جاي ينبح يموت، والله العظيم ينبح يوقف لي القلب. انا خويا جيب السيف شو اللي مربيه وكيدير بعدا على فتيتاتي قاطع في الكل قادر لا لا قادر. اي حي تينيقز دابا وعيش الحياة. اي واش ديري؟ ها انا غتجي شي عجاجه طيرك يا بالجدرو. شو كيتينيقز انت porte-clés. ها حنا مسافرين ولدي، تهلا ليا في الدار وما تجيبش صحابك. انا كوني هانيه الوليده. بعد ما خرجوا ب2 دقائق. ها باش كنقول لكم الخوت بالله، الدراري حسن من البنات في هذا الشيء بزاف، تتلقاهم غير بمعلقه وجوج طباصل وخالقين السعادة. صاحبي سلف ليا 5 دراهم هو كل نهار. محمد، تا انا واش مسلفك فلوس؟ خاصك تعطيني فلوس. بقاش انا تكذب، شري طوموبيل ولا شري طيار. انا اعطيني فلوسي، مسلفك جيتي تبكي عندي، اعطيني رزقي. مسلفك فلوسي انا، واش تفهم ولا ما فهم؟ مسلفك فلوس تعطيها ليا، basta، مسلفك. وعنده الحق الخوت، سلفك الفلوس رجعهم ليه. شري حتى طيارة شري حتى كوبطير، هو ماشي سوقهم. سلفك الفلوس رجع للسيد رزقه. l'anglais نقية. شعري. واخا ماما. هيك أحسن. This is my handbag. Mom, I'm so happy. ايوا شفتوا بحال هاد الوليدات تبارك الله ما شاء الله، هما اللي كيقولوا عليهم طيور الجنه، ماشي بحال شي وحدين الله يستر تينقبوا من العينين. دارك الصحة والعمر ودارك عوجة المسنون. فاش شي واحد من العائلة كيجبد ليا الفيسبوك وسط شي نقاش انا خاصني نجيك من الاخر، انا بلوكيك من الفيسبوك ومبلوكي العائلة كاملة. تنبارطاجي المسخ وتنبارطاجي الهضرة الخايبة وما بغيت حتى شي واحد يشوف داكشي اللي كندير. صافي، سيري قابلي ولدك توش انا جيت. وتلقى السيد صبر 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 حتى صبر هو يتفرقع عليهم. ولكن راه كاينين شي عائلة يا الخوت تيبقاو يتدخلوا في شي سواقات ماشي سوقهم نهائيا، شي بحال هاد النوع هذا هو اللي خاصهم. ايوا اجيو نشوفوا الخوت واحد السيد ما نعرف مالو مع صحاب التيك توك. باقيش بغيت نسمع هذا وهذا الحماق وهذا الشيء بحال هكا. صافي، اللي تلاقيتي معاه دابا هذاك اللي قاعد تك تك الحشيمه كانا، ولا داك ال disque الاخر جا انا ما على بالي ايه طفيه هايلي ايه ضرره هايلي ايه بالي هاليلي وبسمه. بارك علينا خويا، عينا طيبتونا خويا، بارك الله يرحمكم، عينا عينا خويا، بغينا نشوفوا شي حاجة زوينة ضحكنا. بارك بارك اخويا من بارك اخويا، الله يخلي لكم المهم عييت، بارك الله يخلي لكم والو عييت، انا عييت هزيت جيب صافي، بارك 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 باقيش بغيت نسمع. عنده الحق الخوت، من حقه يتعصب. انا براسي وليت فيما كندور كنلقاهم طالقين هاد الاغاني. المشكل ما بقاوش غير في التيك توك، انتشروا بحال شي فيروس، وليتي كتلقاهم في الانستغرام في الفيسبوك في ستوريات ديال الواتساب وبزاف. انا سمعت كاع راه هاد الاغاني ولاو كينعسوا بهم الدراري الصغار. مسافتك خلي سنانو قلب تك خلسي مجانا ويلي ويلي تيتيري تيتي. ايوا دابا خليونا من هاد الشيء الخوت واجيو نشوفوا واحد الحرب اللي نايضه في اليوتيوب، ما يمكنش حرب ديال بصح ونايضه. دابا هادي ناضت كتعاير هادي، وهادي ناضت كتعاير هذا، وهذا رجع كيعاير هادي. ايوا الحاصول. اجي واجي ونشوفوها اش تما. فاس دابا وجيت على ودك وقلت لكم راكم جبتوا درسه خانزه، راكم جبتوا عليكم واحد العيب. وهو الا جينا نشوفو راكم كاملين درسه خامجه ودرسه مسوسه وبلا جدر. دين الا كنتي مرا ونعرفكم يا ترنيكة البدويين عيالات حرات، قولوا لي فين كاينين. ها قولوا لها فين كاينين وهنيو السوق. لاش هاد الشوهه كاملة في اليوتيوب؟ ايوا اجيو نشوفوا البدويين اش تيقولوا في هاد النزيله. فاس هنا فاس. انا متفق على حسن. هنا فاس هنا بغيت نجبد لكم عينيكم. الله يا ربي الله، وصلتوا حتى لجبيد العينين؟ هادشي خطير. شنو ما نخافوش ما نخافوش. شنو كتحماو فيه بحال شي لقمة ديال الطعام، كل واحد تيدير لقمة بحال. نعلة الله عليك صبن صبن، نعلك الله حتى اليوم الدين. انت كنتي في شي اسبوع وما صورتيش، هي اصلا فين تتحملك؟ ولد شوية داكشي دار بالامارات، امدود الظهر، اخنز الريحة، المعفون، المجعفن. انتم قيمتكم وبنت خوكم، وعباد الله راه بنت خوكم، وعمرني شفت شي وحدين واقفين مع بنت، واقفين ضد لحمهم ودمهم الدم. نحلف لكم بالله وبايمانات المسلمين لا غادي نزقلكم انا دابا. شوف يلا يلا وصلت، غادي نبقى بحوايجي، امنوا بالله حتى غادي ايوا تشربيكه هادي، واش من تشربيكه الخوت؟ اليوتيوب المغربي ولا داير بحال شي حمام العيالات، ولا كلشي باغي يتعاير وكلشي باغي يتطاوق. القضية غيدخل فيها القانون وغنشوفوا التشهير وغنشوفوا هادشي كامل اللي جبتي. هذا نداء للجمعيات، سمعوا الخوت، هذا نداء للجمعيات ديال انت تبع كاينه قانونية، التهديد لا، ولا اني غنشرملك المخزن. التهديد لا، ولكن غنشرملك غنشرملك ماشي تهديد. اودي كثرت الهم تضحك. ايوا على هاد الحساب هذا المحاكم غادي نوليو كنلقاوهم عامرين غير بصحاب اليوتيوب. صافي نساو عليا هادشي الخوت ودوزو نرجعو لداكشي ديال الضحك. شنو على اعصاب وتنفوج. تفو. مريم بنت خالتي حامله، شتي بوك البنات الحادقات صغار منك وحملات وانتي مازال شاده ليا القنت. ماما راها ما مزوجاش اصلا، هي اللي عبرات سبقات الولاد هما الاولين ماشي بحالك. الوالدة هاد بنت خالتي اللي كتهضري عليها راها مدوزه الحبس، الحبس تقدي عليه، هذيك راه لالاك وبزين فايتاك. تعاود ليا خالتك نهار دخلت للحبس النهار الاول قال لك خملت ليهم الحبس من ساسو راسو، خلات المحابسيه والبوليس حالين فمهم وكاو تيشوفوا. كون كنتي تي المعكازه كون خانزين. خالتك ترضي عليها صباح وعشية. ماما ريم راه دخلت الحبس حيت سلخات خالتي، كيفاش كترضي عليها؟ ومالها سلختها على مصلحتها، سكتي ما تخرج العين وتي خوالك واحلين لك هنا. يا ربي غتحمقني هاد السيدة، ما تعلمتي من خالاتك والو، مقابله غير عماتك، غتفنتي في الحجبان. وهذيك بنت عمتك راه تنقول لك فوتيها عليك، دوك الحجبان راه تعجبت بهم كنت نتفتهم ولات كتبان كي الجن. ماما بنت عمتي راه ناتفه غير حجبانها، بنت اختك انت راه واش من النص في ظهرها. سكتي سكتي، هذيك راه مشات دير الحجامة مسكينه وبقى داك الشيء مطبع عليها في ظهرها. بازه ماما الحجامة طراسات ليها صبع في ظهرها وكتبت تحت منه السيمو، مالها مرا ونص كاتبه سميت خوها في ظهرها باش ما يتصر عليها حد. حبيب حالك تي خوك ما تحمليه ما تقبليه، ياك هي ما عندهاش خوها اصلا، خالتي كتولد على البنات. تي لا خالتك راه كانت والده ولدك قبل ما تزوج بعمك مصطفى. ناري يا ربي نتفورماطه، هذا قاعدة تغسلي الماعن وانت جالسة مقابلاني، والوالد في راسو هادشي. باباك راه هو بات السيمو. اشنو دابا باك قبل ما يتزوج بيا راه كان خاطب خالتك. ايوا نهار العرس شربت خالتك الفانيد النعاس ومشيت برزت في بلاصتها، وبابا مسكين ما قال والو. ويلي تتيش عند باك ما يقول، باك راه عندو كيانا كي خالتك، راه كان المهم عندو هو يتناسب مع الحاج القهمه جدك الله يرحمه، الله يجعلو يعطيه موسى خالك. نوضي نوضي تقدي عليا انا وخالاتك، زمان حنا راه كانت الحشمة، كانت الحشمة والحياة، كنا نحتارموا بعضياتنا حنا الخواتات. ديروا abonner.